السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في حصتكم المفضلة. اليوم نهرسوا لك بقالة على راسك. أعزائي المشاهدين، شوفي زهرك ولا عومي بحرك وما تراطيش برجك. نبدو بالأبراج. معنا العذراء. شكون معنا العذراء هنا؟ العذراء ما كانش؟ دارت لي كيما هكا، قريت واش راه جايك. يا اللي خطبك عز الدين، حاوستيه وتكلتي على ياسين، غاتا بزاف نور الدين، وشحال بكى امين، ماذا بيك قلبك ردي حنين، الله يرحم الشوابين. نكملوا الابراج. طبعا معنا القوس. شكون معنا القوس؟ القوس normal طلع. نبيل القوس. attends، الله يجعل خير. يا اللي تبغي السيارة وانت ساكنة في ديبارة، لا دبستي مع ديك الجارة parce que الشابة عليك يا واحدة المصفارة. الميزان. شكون معنا الميزان؟ الميزان راه كاين، ما تقلقوش. يا اللي liquidيتي كاع الرجال وتحوسي على واحد كيما خوا ميقال، ياك اختي الصحيين قال وجهك زيت زيت بلا semelle. اغنية الحد دي جي. هاي دي جي. طبعا دي جي صامت يبغي موسيقى بزاف، عذرا عفوا. اعزائي المشاهدين، نكملوا مع الابراج. معنا العقرب. شكون معنا العقرب؟ moi attends moi العقرب. يا اللي liquidيتي كاع الرجال وتحوسي على واحد، non سمحوا لي كاع الليل وانتي سهرانيس، ما تسيقيش داريس، ما غسليش ماعينيس، ملي تنوضيس حتى اللي ترقديس وانتي مع التلفزيونيس والفيلمات تاع تراركيس، هذا مهندس، هذه ماري تشويس، خطك شوية منهم، شوفي جزائريس و votez numéro 7 66 010. أعزائي المشاهدين، نكملوا مع الأبراج. طبعا معنا الدلو. شكون معنا الدلو؟ الدلو يا الخلاطة في الفيسبوك، les jeunes مساكين ركبتي لهم الشوك، الإيدان بارك سليم والريبوك، مين جبتي هاد العقلية حمبوك؟ أعزائي المشاهدين، ما تزابيوش، إشهار ونرجعوا. يا انا هاد الطاشة معلمة، انا هاد الطاشة ما بغاتش كاع تروح لي، ما عباش كاع كي غادي ندير معاها هاد الطاشة، راني مصباح معاها، يا والله ما على بالي. ما تخميش يا مدام، انا هو الحل. اوه خلعتني، مشي مداري تخرج من الدراوات. ما تخميش يا مدام، اعطيني تشوفي. صابون عادي ما نقيت والو، ما بالك كي غادي ندير معاها الطاجه انا هادي اليوم، ما بغاتش كاع تروح لي والله العظيم. ما تخميش يا مدام، انا هو الحل. قال لي معايا القش ولي مدام، قال لي القش. اوه خلعتني، صابون agression، خلعه دهشة وتسويطه من عند مول الدار. اعزائي المشاهدين، نرجعوا ونكملوا الابراج. معنا برج واللي هو الاخير طبعا، اللي هو الحوت. شكون معنا؟ الحوت. درتي هكا قريتو ترى جايك الحوت. طبعا يا اللي لاهية غير في المانيكور، ها ما ديري مقرود، ما ديري باغرور، الله ينود لك الشفار في هذوك اليدين، والضبيحات في الكرعين، ويطيح لك الشعر والشفار، وتضلي مدابزه مع غيسول. merci merci merci. أعزائي المشاهدين، كنتم في حصة اليوم نهرس لك بقالة على راسك اللي تجيكم على 3 تاع الصباح حتى واحد ما يشوفها. نعطيكم موعد السيمانة الجاية إن شاء الله. bye bye، ciao، إلى اللقاء. كي راكي اختي غاية؟ لا لاباس الحمد لله. هيا الشاشره. يعطيك الصحة. Merci. Ben voilà, شفت الاسبوع اللي فات كنا enfin كنت انا un peu sévère لكن هذه المره tu as démontré, voilà, démontré un bel exercice de style, prestation شابة. En plus, légère. واش نقول لك 9 sur 10. Oui. حسن. اسمع، قول لي برك على ال texte برك، انت اللي كتبته؟ وانا اللي كتبته. الابراج بك انت اللي كتبتهم؟ انا اللي كتبته. يعطيك الصحة. C'est bien, tu as un esprit inventif, tu as créé des situations ملاح, comiques aussi, comiques. Même le jeu تاعك, le jeu, tu as fait un très bon jeu d'une dame, bien, superbe, superbe. J'aurais aimé que على هذيك الوقت هذاك اللي فوتوا في الاشهار هذاك على الصابون. صابون agression. Voilà, صابون هذاك que tu montres mieux بلي هذا الوقت هذا، هاد la partie هذه تاع اشهار، c'est vrai فهمناها 3 4 secondes après باش فهمنا بلي اشهار عن الصابون. كون si tu reprends تخدم، زيد تخدم هذا السكاتش هذا، il est très beau, très bon le sketch هذا. Essaye هذيك la partie تاع الاشهار هذاك، اعطيها beaucoup plus de valeur، ça te coupe. ان شاء الله شيخ. الابراج نتاعك ça va les couper, ça va donner au spectacle. يعطيك الصحة، je suis très content pour toi. ايوا. 9, bien. ميرسي. عماد عماد عماد، oui, investi تي، جبت perruque، جبت rouge à lèvres، يا طاك يخرج عليه ولا واه. ميرسي نبيل. صحيت عماد خويا.